جميع أعضاء متتبعي قناة أستيوس شانيل. اليوم جيت بغيت نقدم لكم واحد الفيديو اللي جديد بالنسبة للإخوان اللي عندهم صعوبة في المشاكل ديال لاكتيفاسيون ديال الويندوز. أنا جميع الويندوزات اللي كاينين من 7 حتى 10. علاش؟ حيت لا بليبار ديال الناس اللي كيكونوا في يفورماتيو الحواسيب ديالهم ولا كيعاودوه من الثانيه من ازيرو. اش كيديروا؟ كي انستاليو كيساليو الانستالاسيون ديالو، يجيو تيلقاو هنا في هاد الجهه اليمنى اللي تحت كيلقاو فيها اكتيفي فوتخ ويندوز. اغلبيه ديال الاخوان كيكون عندهم هذا المشكل. بحالاش هو انه ما كيلقاوش اكواد ولا لي كلي ديال لاكتيفاسيون ديال الويندوز او مفاتيح الويندوزات. شنو كندير؟ كاين واحد اللوجيسيال اللي مؤخرا ولا كيدور او ولا شائع في الدول العربيه بزاف، هو انه كتقدر تاكتيفي الويندوز كيف ما كان النوع ديالو. اون فوا كتانستالي الويندوز ديالك كتضطر تفعلوا بواحد الطريقه اللي سهله. انا غنوريكم هذه الطريقه وكنتمنى تعجبكم، ولكن ماشي تقدر تسال هي ان ناجحه 100% بالنسبه جميع الحواسيب، وكنتمنى تعجبكم. تبقاو معايا باش ديروا. السلام عليكم، انا عدت لكم من جديد. بغيت باش نقول لكم اول حاجه شنو كدير. كتجي غتلقاو واحد الرابط في الديسكريبسيون اللي هو هذا، ها هو هنا هاد اللين هذا. كتجي غادي تكوبي كامل، كدير ليها كدير كوبي، وكتجي المتصفح وكدير ليه كولي وكدير اونطري. طريقه سهله جدا وبسيطه، يعني اي واحد يقدر ياكتيفي الويندوز ديالو كاع ما يحتاج لاي واحد. وتبعوا معايا بهذه الطريقه وغتكون ان شاء الله ناجحه. كنجيو كتلقاه انت كتجي كدير تيليشارجي، كتجي لتحت كتلقى اللوجيسيال، كتجي كتلقاها هو كيتيليشارجا. لو مومون ديال لو ترانسفير ديال لو تيليشارجمون كما كتشوفوا. كنتسناو بما يكمل انه حتى كيف ما كيقولوا حتى لاطاي ديالو صغيره 3 ميغا. كتجي ها هو شتي كما كتشوفوا، كتجيو لهنا لهاد السهم اللي كاين كدير افيشي دو لو دوسي، كطلع لينا هاد لاباج. ها هو كما كتشاهدوا، كتجي كدير لي اكزيكوتي او طونك كادمينستراتور. يعني شنو هو؟ انك ان ادمينستراتور يعني كانك المتحكم والمسؤول الوحيد على الجهاز، باش ماشي مدارو كيطلبها منك، ولكن احسن حاجه كتفهمها. ونديرو بروتيجي دو فوتر اورديناتور ne pas exécuter زيد. باش نكون معكم، هاد اللوجيسيال راه هو هذا الشيء، يعني نفسه ونفس لاطاي، غير الفرق بيناتهم انني هذا تيليشارجيتو مع 6.5 وهذا مع 7.3. دونك كنحيدوه باش ما يبقاش عندنا غير نفسه. كنجيو كنديرو اكزيكوتي نسخي، كنديرو وي. بقاو معايا. ها هو اون فوا كيطلع لكم هاد اللوجيسيال اش كيديتيكتي لك؟ كيديتيكتي لك اوتوماتيكمون لو ويندوز اللي عندك، لا فيرسيون ديال الويندوز اللي عندك، واش ويندوز 10 برو 64 ولا 32 ولا ويندوز 7 ولا. كيطلع لك السيريال اللي غيكون كومباتيبل، هو هذا كما كتشوف اللي غيكون كومباتيبل الويندوز اللي عندك. علاش؟ حيت هو ولكن واحد القضيه باش كومباتيبل الويندوز اللي عندك اش كدير؟
كتشد انت ما كدير حتى شي حاجه، كتجي كدير انستالي. هنا هذا لو بروفيلاج من لا مارك اللي عندك والسيريال ديالها كما كتعرفوا، هنا ما عنده حتى شي علاقه. كتجي كدير انستالي، اون فوا كدير اوكي كدوز لانستالاسيون اوتوماتيكمون. وهاد لاكتيفاسيون الويندوز اللي كتكون تحت على اليمين ديالك ما كتبقاش. انا مع انستالي يلاه اكتيفيت الويندوز، ما بغيتش نعاود اكتيفي، حدك كتدير تكليكي على اوكي وكدوز لانستالاسيون كامله. غير هو ملي كتانستالي هذا اوطون كان ادمينستراتور هاد الويندوز لودر، اش كيدير هو كيعرف الويندوز اللي عندك والفيرسيون اللي عندك وشنو هو لو سيريال اللي يقدر يكون كومباتيبل ليها. ماشي ما تحتاجش تقلب في المتصفحين في لي سيت شنو هو هذا اللي خدام هذا اللي خدام. هذا احسن حاجه. وزيد على ذلك قبل ما تانستاليو هذا الويندوز لا قبل ما تحلوه كنصح اي واحد شاهد الفيديو يديزاكتيفي لونتي فيروس لمده 15 دقيقه ولا 10 دقائق على حسب كل اونتي فيروس كيفاش كيكون. كاين اللي عنده 5، كاين اللي عنده 10، كاين اللي عنده 15. احسن حاجه ديزاكتيفي. علاش؟ بحال قلتي هذا سي ان لوجيسيال كيكون خاصو يكون ماشي ما يكونش اوكور ديال لاكتيفاسيون ديال علاش؟ حيت يقدر يعتبروكم ان فيروس ويمسحوا. لا بليبار ديال لي ويندوز دابا لا بليبار اسمحوا لي ديال لي زونتي فيروس كيقدروا يعرفوا هذا كوم ان فيروس. هادشي علاش ولا كوم ان سبام، يقدر ما يقبلوش كاع، يقدر يطلع لك داك ويندوز ديفندر ما يقبلوش. احسن حاجه باش ايفيتي انت هاد المشاكل خاصك ديزاكتيفي لونتي فيروس. باش ما نطولش عليكم كما كتعرفوا تشاهدوا المره الاخيره انستالي. فوت انستالي كديرها كتورك على اوكي كيتانستالو. من الاحسن هو انك تريديماري الويندوز باش يبان لك كلشي، باش يكون كلشي اوكور. ما نطولش عليكم في هذا الفيديو، غادي نقول لكم استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه في فيديو قادم ان شاء الله. ولا تنسوا دعوة صالحة لوجه الله. شكرا لكم.